السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني المشاهدين والمشاهدات، مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد، قصة جديدة، نصيحة جديدة. Donc اليوم غنهضروا واحد الموضوع ديال كيفاش نقلب على خدمة، كيفاش نقلب على خدمة، شنو هما الوسائل اللي غنستعمل، شنو هما الطرق اللي نقدر أنني باش نلقى خدمة. قبل ما نبداو الفيديو عمل واحد ال partage، عمل متابعة الصفحة باش بغا يوصلك الجديد. صاحبي، كتقلب على خدمة ياك؟ كتسمعني؟ كنهضر معاك انت اللي كتقلب على خدمة. قبل ما تبدا الخدمة صايب واحد ال CV ديالك يكون معدل مزيان ومقاد ومريقال وفيه داكشي كامل اللي عندي، l'expérience ديالي، فيه قريت وداكشي بلا كذوب، داكشي اللي عندك اللي كتعرف، فهمتيني؟ بغيتي تخدم خصني نفيق بكري، خصني نفيق بكري ونمشي نقلب. كاين التقلاب دابا، كنقلب من شركة لشركة، كنمشي ندفع، كنحرك رجليا، يعني كندير السبب. ما بقاش نفيق حتى 12 النهار ولا الوحدة النهار عاد نوض انايا نقلب، نمشي للشركة ونمشي عند فلان ونجي للدار حكا ما لقيتش. لا، فيق بكري، فيق اليوم الاول، اليوم الثاني، اليوم الثالث، ربي غيسر لك الامور. اما لقيتي انا فايق لي حتى 12 النهار واخا حتى ما تقلب ما تلقاش. كاين وسائل ثانية، كاين LinkedIn، LinkedIn عاوتاني تسجلوا فيه. كاين كتلقاو بزاف د فرص العمل في LinkedIn، يعني انك تلقى حتى هي هذه فرصة في LinkedIn، حتى هو راه بزاف ديال les offres كيكونوا في LinkedIn. كاين Indeed، كاين Maroc Annonces، يعني كاين بزاف د الوسائل باش تلقى خدمة، ولكن خصك يكون عندك الارادة. الا كنتي باقي تخدم راه غتخدم، ولكن الا كنتي يعني كدير غير هكا راه ما لقيتش وهذه، لا، اي واحد تيقلب تيلقى. الخدمة موجودة، الخدمة موجودة في المغرب، يعني الناس اللي باغي يخدم راه كيخدم. يعني راه كاين بزاف د الناس، شركات، بزاف ديال الشركات والناس كيطلبوا الخدامة. يعني الا كنتي باغي تخدم مع ولد الناس فيق بكري، صايب ال CV ديالك، قيس الامور ديالك وفيق وسير اخويا تسالى، تمشى برجليك وعرق، من غتعرق وغتمشي لل transport وغتقلب، راك ربي غيجازيك، راك غتلقى. اما بقيتي في خليتها 12 النهار راه ما عمرك تلقى، واخا غتخدم من هاد الشركات غتنقل لشركة اخرى. يعني خصك تكون عندك الارادة، الارادة وانك باغي تخدم. الله يسهل لك مأمورية. ولا كاين شي حاجة، شي تعليق ولا شي حاجة، شي سؤال واحد اخر، حطوه لنا في les commentaires وانا غنجاوبكم عليه. شكرا جزيلا لكم ونتمنى لكم التوفيق.